بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا Subhanallah. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بارك الله. إن الله مع الصابرين. क्या अच्छा पढ़ रहे हैं सुभान अल्लाह. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان الله. माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
अच्छा पढ़ने का साहब सुभान अल्लाह الذين إذا أصابتهم مصيبة सुभान अल्लाह हसन अकरम ताजमल माशाअल्लाह إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله سبحان الله إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين